Bonjour tout le monde. Donc, dans cette vidéo, je vais vous présenter le chapitre qui s'intitule Réaction chimique bilan de matière. Et je commence par le système chimique. Donc, lorsqu'on veut étudier une transformation chimique, il doit avant tout définir le système chimique en précisant les espèces chimiques mises en jeu. يعني الأنواع الكيميائية اللي غادي تمثل ليا المتفاعلات والحالة الفيزيائية ديال كل نوع كيميائي. إلا كان سوليد راه غادي نديرو بين قوسين في الجنب ديالو اس، كان ليكيد غنديرو ال، كان غازو غنديرو جي، أو لا مذاب في سائل معين. مثلا إلا كان مذاب في الماء كنديرو بين قوسين أكو. من بعد كنحددو شنو هما الظروف التجريبية ديال درجة الحرارة والضغط، ثم كنحسبو لا كونتيتي دو ماتيير دو شاك اسبيس شيميك. دونك حنا قبل ما نبداو التفاعل الكيميائي كيخصنا نحددو هاد العناصر هادو اللي كيشكلوا ليا المجموعه الكيميائيه، لو سيستيم شيميك. يعني كنحدد الانواع الكيميائيه المتفاعلات، كنحدد لي كونديسيون دو رياليزاسيون دو لا ترانسفورماسيون شيميك اي لا كونتيتي دو ماتيير دو شاك سبيس شيميك. S'il y a une transformation chimique, donc le système va donc évoluer en passant de son état initial à un état final. عندما يحدث التفاعل أو التحول الكيميائي فالمجموعة ستتطور من واحد الحالة كنسموها حالة بدئية إلى الحالة النهائية. لي زيسبيس شيميك اللي كنستعملو في الأول كنسموهم لي رياكتيف، اي لي زيسبيس شيميك اللي كنحصلو عليهم في النهاية كنسموهم لي برودوي، النواتج. Donc je donne ici un exemple. À l'état initial, la température est à 20 degrés et la pression 1 bar et les réactifs هما هادو le carbone et le dioxygène. هنا ما حددتش لي كونتي دو ماتيير. دونك الحالة النهائية غيكون عندي درجة الحرارة تكون أكثر من 20 لأن عندي هنا ارتفاع في درجة الحرارة. البريسيون 1 bar et le produit final ديال هاد الترانسفورماسيون شيميك هو CO. ندوزو دابا لا رياكسيون شيميك. Donc, la réaction chimique représente la modélisation d'une transformation d'un système chimique qui passe d'un état initial à un état final. وهذا التفاعل يتم التعبير عنه بمعادلة كيميائية اللي كتحدد ليا المتفاعلات والنواتج. Donc, la réaction chimique est symbolisée par une équation chimique qui indique la nature des réactifs et des produits. L'écriture d'une équation chimique respecte donc مني كنكتب المعادله الكيميائيه خاصني جو دو ريسبكتي هاد لي دو لوا. لا لوا الاول هو لا لوا دو كونسيرفاسيون دي زيليمون شيميك، يعني قانون حفاظ الذرات نوعا وعددا. يعني نوع وعدد الذرات اللي كاينين في المتفاعلات هما اللي خصهم يكونوا عندي في النواتج، نفس الشيء بالنسبه للعدد ديالهم اللي كان عندي في النواتج خاصني يكون عندي في المتفاعلات. لا لوا الثاني هو لا لوا دو كونسيرفاسيون دو لا شارج الكتريك جلوبال، يعني الشحنه الاجماليه ديال المتفاعلات خاصها تكون كتساوي الشحنه الاجماليه ديال النواتج. دائما ملي نكتب المعادله الكيميائيه خاصني جو دو فيريفي واش متوازنه ولا لا من حيث الشحنه ومن حيث نوع وعدد الذرات. اذا دائما ملي كنوازن الشحنه غنبدا بموازنه ديال لي شارج الكتريك كنوازنهم. الا كان عندي جوج شحن موجبه في المتفاعلات خاص يكون عندي جوج شحن موجبه في النواتج. كانت عندي شحنه سالبه في المتفاعلات خاص تكون عندي شحنه سالبه في النواتج، وهكذا. من بعد كنوازن الذرات من حيث النوع ومن حيث العدد. هنا غنعطي هذا المثال ديال هاد التفاعل الكيميائي. دونك هذا سي كا جينيرال مكون من دو رياكتيف وكيعطينا دو برودوي. دونك عندي AA بلس BB كيعطينا CC بلس DD. دونك لي رياكتيف هنا هما A و B ولي برودوي هما دونك هادو هما لي رياكتيف A و B و لي برودوي هو C و D. هادو اللي باللون احمر A B C D minuscule ce sont les coefficients stéchiométriques des espèces chimiques، المعاملات التناسبيه كنسموها. دونك هنا غنعطي واحد دوز اكزامبل ديال دوز ايكواسيون شيميك. لا رياكسيون هادي ZN plus H plus ça donne le gaz d'hydrogène plus ZN de plus. دونك هادي خاصنا نشوف بعدا واش متوازنه ولا لا. دونك كنبداو بالشحن. هنا في النواه هذا عنده الشحنه ديالو صفر، هذا عنده الشحنه بلس واحد بلس شحنه موجبه وحده،
الشحنه ديال هذا صفر، وهنا عندي جوج شحن موجبه. اذا لاحظتوا في المجموع ديال الشحن اللي كاين فيه المتفاعلات هو شحنه موجبه وحده، ومجموع ديال الشحن اللي كاين في النواتج هي دو شارج بوزيتيف. دونك خاص يكونوا بحال هنا عندي دو، خاص يكون هنا دو. دونك شنو كندير هنا؟ كنشد هاد ليسبيس شيميك هذا ونضربه في 2، اذا كيولوا عندي 2 شحن موجب. هذا يعني كل ايون عنده شحن موجبه. عندي هنا دو زيون، عندي ايونين ديال اش بلس كل واحد كيحمل شحنه موجبه، اذا في الاجمالي غيكون عندي جوج شحن موجبه هنا. اذا المتفاعلات كاملين هنا عندي الشحنه الاجماليه ديالهم هو جوج شحن موجبه. هنا 0 بلس 2 فوا هاد بلس صافي 2 بلس. نجي هنا النواتج عندي هنا 0 وعندي هنا 2 بلس، دونك هاد لا شارج هي متوازنه. عندي هنا جوج شحن موجبه وهنا عندي جوج شحن موجبه. من بعد كندوز للذرات. هنا عندي شحنه ذره زنك وحده، هنا عندي ذره واحده من الزنك، هنا دو اتوم d'hydrogène وهنا عندي دو اتوم d'hydrogène. دونك cette équation est bien équilibrée. Je passe au deuxième exemple. donc التفاعل بين CU plus AG plus كيعطينا C2 plus AG. دونك هنا دائما كنبداو بالشحن الموجبه، ولا لاحظتوا هنا كنزيد بين قوسين هادو كيبينوا لي الحاله الفيزيائيه ديال كل نوع كيميائي. اذا هذا راه عباره عن جسم صلب، هذا اكو يعني ممياه، هذا عباره عن غاز، وهذا إلي اكو. نفس الشيء بالنسبه لهادو، هذا سيتان سوليد اكو هذا سوليد، يعني هذا راه جسم مذاب في الماء، هذا كذلك مذاب في الماء. دونك هنا نبداو بالشحن. عندي دو بلس عندي اون شارج بوزيتيف هنا عندي صفر. دونك لا شارج جلوبال اللي كاينه في ديال لي رياكتيف هي اون سول شارج بوزيتيف. نجو هنا عندي دو شارج بوزيتيف، هنا عندها زيرو شارج. دونك هنا الشحنه الاجماليه ديال هذا هي دو بلس. دونك ما متوازناش، خاصني نوازن اولا. الا بغيت نوازنها كنضربوا هاد ليسبيس شيميك هذا اجي بلس في 2 كيولوا عندي 2 اجي بلس، يعني عندي جوج شحن موجبه وهنا عندي جوج شحن موجبه. اذا من حيث الشحن هاد المعادله متوازنه. مجموع ديال الشحن اللي كاين هنا هو جوج شحن موجبه، مجموع الشحن اللي كاين هنا هما جوج شحن موجبه. دابا نشوفوا الذرات. عندي ذره نحاس وحده ان اتوم دو كويفر، هنا عندي ان اتوم دو كويفر، هنا عندي جوج ذرات ديال لارجون، هنا عندي ذره وحده ديال لارجون. اذا ما متوازناش من حيث الذرات. اش كنديروا؟ نضرب هنا في 2 باش تولي المعادله متوازنه. دائما منين نكمل هذه العمليه كنعاود نتاكد هل المعادله متوازنه ولا لا. دونك سي يو 2 عندي سي يو ذره وحده، عندي هنا سي يو ذره وحده، جوج ذرات ديال اجي، جوج ذرات ديال اجي. بالنسبه للشحن جوج شحن موجبه، عندي جوج شحن موجبه. اذا المعادله متوازنه من حيث الشحن ومن حيث عدد الذرات. وانا اي ميرسي دو فوتر اتونسيون.